هلو جريد 11 كيفكم جميعا؟ اليوم رح نبلش أو رح ناخد بالورك شيت سوليوشنز. الورك شيت اللي أخذتوها أنتم على لكتشر 5 اللي هي بتحكي على probability، إن شاء الله تكونوا حليتوها كلها. رح نبلش أول شي بإكسرسايز 1. A fair die is thrown once. تعرف شو fair die اللي هو numbered from 1 to 6. It is thrown once. Find the probability of obtaining a 6, an even number, a number greater than 3. طيب أول شيء اللي بدنا نعرفه بدنا نجيب الأس. شو هي الأس؟ اللي هي السامبل سبيس. طيب شو فيها السامبل سبيس؟ فيها الأوتكمز. شو هن الأوتكمز؟ الفيسز اللي بيطلعوا. طيب هيدا الفير داي is thrown once. طيب نحن رميناه مرة واحدة. شو احتمال يعني شو هن الأشياء اللي ممكن يطلعوا لنا بالتوب فيس؟ يا 1 يا 2 يا 3 4 5 6 وبنعمل كلوز. يعني 7 مستحيل، هن أصلا 6 faces numbered from 1 to 6. okay. طيب find the probability of obtaining a 6. okay. يعني P of obtaining a 6 probability of obtaining a 6 is 1 over 6. ليه؟ لأنه في عندي أنا 6 وحدي هون، فإذا 1 over 6. التوتال هن 6، فإذا 1 على 6. an even number. طيب كم even numbers عندي؟ عندي 2 4 و 6. كم واحد؟ يعني 3. فإذا 3 على التوتال اللي هو 6. دايما بنحطه نحن على التوتال. C a number greater than 3. طيب greater than مش or equal، greater than يعني 4 و 5 و 6، فإذا 3 على 6. a 3 or a 5 يعني يا 3 يا 5. طيب أنا في عندي 3 وحدة و 5 وحدة، فإذا 1 2، فإذا 2 على 6. وفيكم تعملوها أنتم simplify بعدين. it's okay. هيدا كان أول question. number 2. The two sides of a coin are known as head أو tail. مثل ما حكينا امبارح. A 10 cent and a 5 cent coins are tossed at the same time. يعني عندي 2 coins اثنيناتهم فيهم head و tail. List all the possible outcomes أول شيء. طيب خلينا نعمل list all the possible outcomes. شو هن ال possible outcomes اللي ممكن يطلعوا لنا قبل ما نبلش بال A وال B؟ طيب نحن قلنا امبارح لما يكون عندي أنا 2 coins، أنا عندي 5 cent coin هيدي coin، وعندي 10 cent coin هيدي coin تانية. اوكي. طيب شو هن الاوتكمز اللي ممكن يطلعوا؟ ممكن يطلع head head، ممكن يطلع head tail، ممكن يطلع tail head، ممكن يطلع tail tail. مثل ما حكينا امبارح نعمل head head وهون head tail، نعمل tail tail وهون head tail. إذا كانوا 3 بنعمل 4 heads ونعمل copy paste لعودة كلهم. طيب part A. What is the probability of obtaining 2 heads؟ طيب كم وحدة هن 4. اوكي. يعني هون الاس equal اللي هي السامبل سبيس فيها HH كما HT كما TH كما وTT. اوكي. طيب فاذا كم هيدز انا في عندي؟ في عندي 2 هيدز. فاذا انا بدي الاحتمال اللي فيه 2 هيدز اي واحد فيهم هو هذا. كم واحد؟ واحد بس. يعني 1 outcome فيه 2 هيدز. فاذا 1 على قديش توتال؟ 1 2 3 4. مع اني 4 outcomes شايفينه. هيد هيد هي outcome، هيد تيل هي another outcome، تيل هيد وتيل تيل. يعني هني 4 outcomes، انا بختار واحدة من اصل 4 لانه هيد هيد. طيب شو قال لي هون؟ a head and a tail. يعني head و tail. يعني بدي أنا الاحتمال يكون فيه head و tail. طيب بنشوف كم واحد فيه head و tail. هيدا فيه head و tail وهيدا فيه head و tail. هلا head tail tail head غير بعض. اوكي. فإذا هون 2. فإذا 2 على 4. اوكي. هيك نكون خلصنا نمبر 2. نمبر 3. A bag contains 6 red balls and 4 green balls. هلا الأحسن هون شو نعمل؟ نعمل هيك. اوكي. وبنحط نحن 6 ريد، بنحط هون R R R R R R، وبنحط هون جرين G G G G. هيدي أفضل طريقة لنتخيل الشكل كيف. Find the probability of selecting at random a red ball. يعني أنا بدي آخذ red ball وحدة. فإذا part A I a red ball، يعني هون الإيفنت هو a red ball بس مش مسميه لي إياهم as event، فدغري بكتب الأنسر. طيب كم red ball أنا في عندي؟ انتبهوا أنا بدي آخذ وحدة. فإذا عندي 6
على قديش التوتال؟ على 10. هيدي هي بس. بارت 2 a green ball هي 4 على 10. تذكر هودي شو اسمهم؟ اسمهم complementary events لأنه جمعهم 1. Part B one red ball is removed from the bag. يعني في وحدة من الرد remove قمناها خلص شطبناها. فإذا هون نقص العدد قد ايه صاروا؟ صاروا 1 2 3 4 5 صاروا 5 red والتوتال صار قد ايه؟ صار 9. اوكي find the new probability of selecting a red ball. طيب حتى ناخذ red ball ان 5 على 7 هيدا I double I. a green ball هي 4 على 7 بس. اوكي نروح على number 4. One letter is selected at random from the word unnecessary. شايفينه؟ unnecessary. اوكي هيدي word كبيرة. بنعد كم letter فيها؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. اوكي بنعده مرة ثانية 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. اوكي بنتأكد من العدد بس. Find the probability of selecting an R. هو شو عم ياخد؟ عم ياخد one letter is selected. عم ياخد بس واحد letter. اوكي طيب شو البروبابيلتي انه يطلع R؟ كم R في عندي انا؟ وحده والتوتال قد ايه؟ 11. فاذا 1 على 11 بس. هيدي probability to take an E. كم E في عندي؟ وحده تنتين E. فاذا 2 على 11. بارت C كم O في عندنا؟ ولا O يعني 0. اوكي هيدي 0 ما في. هلا هون كتبتها هيك عشان تفكروها O. اوكي 0 يعني ما في ولا O. كم C؟ وحده C. اوكي هلا ما اكون غلطت. ايه تنتين اي وعندي وحدة سي. فاذا عندي 1 على 11. اوكي هون الاي هن وحدة تنتين. اوكي هلا الاس مثلا 2 على 11 ان هن 2 على 11 يو 1 على 11 and so on. طيب 3 coins are tossed at the same time. List all the possible outcomes. 3 coins عندي كوين تنتين 3. طيب احنا قلنا قبل شوي انا اذا عندي تنتين كوينز شو بعمل؟ بعمل هيد هيد تيل تيل. شو بعمل هون؟ هيد تيل هيد تيل. هيدا اذا تنتين كوينز. هلا اذا 3 كوينز شو بعمل؟ بثبت اول وحده على الهيد. يعني هيدي احسن طريقه عد ممكن تشوفوها بحياتكم. وبثبت 4 تيلز وبعمل كوبي بيست لهودي. فاذا هيد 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 تيل تيل هيد وتيل تيل. عرفتوا كيف؟ هلا اذا كانوا 4 بعمل 8 هيدز وبعمل كوبي بيست لهاد و8 تيلز وبعمل كوبي بيست لهاد. اوكي طيب find the probability of obtaining part A 3 heads. فاذا لحتى يطلع عندي 3 heads كم واحد هن 3 heads؟ هن بس واحد من اصل قد ايه؟ من اصل 8. فاذا 1 على 8 توتال 8. اوكي عدوهم 1 2 3 4 5 6 7 8. طيب 2 heads and 1 tail. طيب أنا بروح بشوف وين ال 2 heads and 1 tail. هيدا كان part A. part B 2 heads and 1 tail. هيدا واحد هيدا 2 هيدا لا هيدا 3 مع شو. اوكي فإذا 3. إذا شو بيطلع هون؟ 3 على 8. اوكي part C part C نعمله بالأخضر. no heads ولا head ولا أي head بدي يعني كلهم tails. فإذا 3. إذا شو بيطلع؟ 1 3 tails يعني 1 على 8. part D شو بده؟ at least one head. اوكي شو يعني at least one head؟ يعني يا اما one head والبقايا tails يا اما two heads وtail يا اما 3 heads. اوكي طيب فاذا خلينا نعده كم وحده فيها at least one head. هذه فيها head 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 head
2 هيدز هيد هيد. 3 تيلز ما فيها ولا هيد، يعني هني قد ايه؟ هني 7، فاذا 7 على 8. اوكي، هلا هيدي قصة الاتليست، بتاخدوها السنة الجاي شو هو عكس الاتليست وبنشوف. اوكي، بس هون هلا يكفي تحطوا لي هيك. نمبر 6. A bag contains 10 red balls, 5 blue balls, 7 green balls. اختار. Find the probability of selecting at random a red ball. طيب، اوكي. أول شيء كم بول هن؟ 10 و5 15. اوكي، و7 check 15 و7 22. ماشي، فإذا هن التوتال 22. طيب، part A obtaining a red ball. أنا عم باخد a red ball is selected. Find the probability of selecting at random a red ball. يعني أنا عم باخد بول وحدة من أصل هودي كلهم. فإذا رح تطلع رد، قد إيه عدد الرد؟ 10. وقد إيه التوتال؟ 22. part B. A green ball، قد إيه عدد الجرين؟ 7. قد إيه التوتال؟ 22. A blue or a green. blue or green، هلا أكيد نحن أخذنا قاعدة الأور يعني بيكونوا exclusive events، يعني مستحيل يصيروا مع بعض، يعني ما في ياخذ طابة أنا تكون blue red at the same time. اوكي، فإذا نطبق عليها قاعدة الأور يعني قاعدة البلس، فبجمع البلو مع الريد، يعني بتصير هيك P of blue or red equal P of blue plus P of red. إذا شو بتصير؟ بيجمعوا مع بعض blue 5 check وريد 10، فإذا 15 على 20. part D a red or green، كمان نفس الايديا red or green، فإذا 17 على 20. تمام؟ هيدا هو. طيب، number 7 cards with the numbers 2 to 101 are placed in a hat. اوكي، حطينا cards. اول واحد كان عليه number 2، ثاني كارد عليه number 3، ثالث كارد عليه number 4، واخر كارد عليه number 101. يعني بتوصل انت 2 3 4 5 6 لعند ال 101. اوكي، find the probability of selecting an even number. طيب، اول شيء لازم نعرفه، بدنا نعرف كم كاردز هودي. في طريقتين، في طريقه انه انت تقعد تعد فيهم، يعني تبلش تحطهم قدامك 2 3 4 5 6 لعند ال 101. اوكي، طيب في طريقه ثانيه اللي هي يعني هي بنستنتجها هيك استنتاج. طيب، افترض انه انا قلت لك من 2 ل 10، من 2 ل 10. طيب، كم كارد في؟ from 2 to 10 كم كارد انت في عندك؟ مثلا خلينا ناخذ رقم صغير 10 لانه عشان نعرف نعد. اوكي، من 2 ل 10 تيجي انت بتقول لي والله هودي هودي 8. تعملها 10 minus 2 بيطلع 8. 8 هو غلط، مش 8. ليه؟ لانه انت في عندك كارد ما عديته. اذا انت عملت 10 minus 2 اوكي بيطلع 8، فاذا غلط. شو لازم تعمل؟ تعد 2 3 4 5 6 7 8 9 10. عدهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9. فإذا كم كارد هن 9 كاردز. طيب، هون شو الطريقة؟ يعني أنا حطيت 10 لحتى يكون سهل شوي. شو الطريقة؟ بتنقص وبتجمع واحد. طيب، إذا أنا نقصت 10 minus 2 8، أنت في الكارد 2 ما عديته، فإذا بتزيدوا معهم بصيروا 9 كاردز. طيب، هلا إن شاء الله تكونوا فهمتوا هيدي الطريقة. هلا من 2 ل 101 إذا نحن نقصنا قد إيه بصير؟ بصير 99. اجمع عليهم ال 1 فبصيروا 100 كاردز. فإذا هودي هن 100 كاردز. إذا خليني أحطها هون. عندك أنت 100 كاردز. أوكي؟ طيب، part A probability of selecting an even number. يعني هلا بدنا نعد ال even numbers قد ايه هن من 2 لعند 101. اوكي، طيب هلا هني actually بيطلعوا 50، بس خلينا نعدهم. عندك انت 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20
ناخذ 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40. اوكي، وبتضل مكمل بهذه الطريقه لحد ما توصل لعند 101. هلا اي ثينك انه بيطلعوا 50. انت لما تعد 2 4 6 8 10. اوكي، لما انت توصل لعند ال 10 هودي 5. اوكي، ولما ترجع من 12 ل 20 كمان 5، من 20 ل 30 22 ل 30، يعني من 32 لل 50 5 5 5 لحد ما توصل عند ال 100. فهن بيطلعوا قد ايه؟ يعني مسألة عد مش أكتر. فيك أنت تكتبهم كلهم وتعد فيهم وتريح راسك. اوكي، فإذا بيطلعوا 50. إذا 50 على 100. عفوا ايه على 100 مظبوط، لأن أنا عندي 100 cards. طيب a number less than 14. يلا عدهم 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. بس 12 على 100. بس مسألة عد مش أكثر. a square number. شو هن square numbers؟ يلي هن ال 1 وال 4 وال 9. هلا ال 1 مش محسوبة لأنه مش من هون، فإذا عندك أنت بتبلش ب 4. يعني عندك أنت شو هن square numbers؟ هن 4 9 16 25 36 49. يعني 7 times 7 8 times 8 64 9 times 9 81 10 times 10 100. كم واحد؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. إذا 9 على 100 and it's done. Part D. A prime number less than 20. طيب شو هن ال prime numbers؟ ال prime numbers بنبلش نعدهم. 2 هو prime، 3 هو prime، 5 هو prime، 7 هو prime، 9 لا، 11 هو prime، 13 yes، 14 15 16 17 and so on. هلا هو شو قال less than 20. في عندك 19 كمان بتوصل ل 23 and so on. هلا نحن هون ما بدنا اياه، بدنا هودي. فاذا 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 على 100. هلا اذا ما بتعرف شو هن البرايم نمبرز كيف معناتها؟ برايم نمبرز هن النمبرز اللي بينقسموا بس على حالهم وعلى واحد. يعني بياخذوهم بجريد 4 اساسا. طيب اوكي بنكمل. number 8. A red die and a blue die are thrown at the same time. Okay, list all. شو عم بقول؟ a red die and a blue die are thrown at the same time. List all the possible outcomes in a systematic way and find the probability of obtaining. طيب هلا نحن عندنا red die و blue die. ماشي؟ طيب مثل ما اخذنا من قبل في طريقتين. اول طريقه نحط مثلا هيدا الريد داي وهيدا البلو داي. اوكي، بنبلش نحط 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 بيرجع 2 1 2 2 and. هلا نحن هاي الطريقة ما بدنا اياها، ما بدنا نستعملها، يعني بس حطيتها عشان فرجيكم شو الفرق بينها وبين اللي بدنا نحكيها هلا. اوكي، الطريقة الثانية شو هي؟ هي نحطهم بسيستم. يعني كيف؟ هيك نحط هيدا 1 هيدا داي، خلينا نحط الريد مثلا هون، وهيدا البلو خلينا نحطه هون. اوكي، بنحط هون 1 2 3 4 5 6. هيدا 1 2 3 4. وهون كمان نفس الايديا، بنحط 1 2 3 4 5 و6. اوكي طيب شو هن الاوتكمز؟ الاوتكمز رح يطلعوا 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6. نفس الشيء هون 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6. نفس الشيء هون 3 1 and so on. هلا انتوا على سكوير بيبر اتس بيتر. انا عم بحط نقط بس عشان يعني نكون عارفهم وين هن. هلا بدنا نستعملهم. اوكي هيني خلصت. يلا طيب بنشوف هلا find the probability of obtaining a total of 10. شو يعني total of 10؟ يعني الرقمين اللي طلعوا على الفيسز تبعون الداي بدنا نعمل لهم اد. اوكي بدنا نعمل لهم اد. فاذا شو بصيروا a total of 10. طيب لحتى يطلع انا عندي total of 10
شو هن الاحتمالات بيطلع عندي total of 10؟ خليني نشوف. مثلا 1 و 9 ما في، 2 و 8 ما في، 3 4 و 6 مثلا، هيدا 4 و 6. هي شفتوا؟ 5 و 5 اوكي، 5 يعني 5 هون و 5 هون، شفتوا كيف؟ 5 بلس 5 10، 6 و 4 هيدي 6 و 4 اوكي، يعني 6 على الريد و 4 على البلو. فاذا بس هودي ثلاثه، فاذا 3 خليني نحطها هون. اذا قد ايه 3 على قد ايه التوتال اللي احنا قلنا 36، فاذا 36. ليه 36؟ هيدا اخذناه بالاكزامبلز، عدهم انت 6 باي 6 36 اوكي. بارت بي a total of 12. طيب شو هن احتمالات ال 12؟ احتمالات ال 12 يطلع عندي 6 و 6 بس، إذا هيدي هي 6 و 6، فاذا واحد، فاذا 1 على 36 اوكي. بارت سي a total less than 6. a total less than 6 شو يعني؟ يعني يا توتال يكون خلينا نشوف شو هن التوتال اللي less than 6. 1 plus 1 2 هيدي واحدة، 1 plus 2 3، 1 plus 3 4، 1 plus 4 5، 1 plus 5 6 ما بنعدها، 2 plus 1 2 plus 2 4، 2 plus 3 اوكي. فإذا 3 plus 1 3 plus 2 3 plus 3 6 مش رح ناخدها، 4 plus 1 5، 4 plus 2 6 لا، 5 plus 1 6، فإذا هيدي مش رح ناخدها. يعني قد ايه في التوتال less than 6؟ في عندك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، 10 10 على 36. Part D the same number on both dice. the same number on both dice يعني شو يعني؟ يعني يا 1 1 يا 2 2 يا 3 3 يا 4 4 يا 5 5 يا 6 6. طيب قد ايه بيطلعوا هن؟ 1 2 3 بيطلعوا 6 6 على 36 اوكي. 6 على 36 يعني بيطلع 1 1 2 2 3 2 2 8 3 3 4 4 5 5 و 6 6. يعني بيطلع هذا الدياجونال شايفينه؟ هذا هلا لو على سكوير كانوا بيطلعوا يم اكزاكتلي. اذا هذا هو، اذا 6 على 36. طيب بنكمل. a total more than 9. a total more than 9 كمان نفس الشيء. هلا احنا شو بنعمل؟ بنحط التوتال 9 وبنصير شو نعمل؟ بنصير نعد اللي فوق. طيب خليني اشوف a total more than 9. طيب more than 9، طيب خلينا نشوف 6 و 6 هيدا واحد، 6 و 5 هيدا 11، 6 و 4 هيدا 10، 6 و 3 9. احنا بدنا اياه a total more than 9 اوكي. فاذا more than 9 لايكو اذا بتعملوهم انتم بيطلعوا هيك اوكي. هلا 5 و 6 11، 5 و 5 10، هلا 5 و 4 9، وهيدا كمان اللي هو 4 و 6 10، هلا 4 و 5 بيطلعوا 9، هون كله تحت ال 9. يعني ال 9 هيته، هيدا هو التوتال اوف 9، هون التوتال اوف 9. فاذا هودي هني 1 2 3 4 5 6، فاذا 6 على 36 اوكي. طيب what is the most likely total؟ طيب انتم ملاحظين انه التوتال عم ناخذهم as diagonal. طيب مين هو ال most likely total؟ هو الاطول diagonal يلي هو هذا لتحت. هيدا هو الدياجونال يلي هو الموست لايكلي توتال. موست لايكلي توتال يعني اكثر شيء ممكن يتكرر، يلي هو مثلا انت عندك 12 توتال 12 عندك وحده بس، توتال 10 عندك مثلا 3. طيب توتال 7 قد ايه؟ الاكثر احتمالات هو بيجي هو ال7. يعني انتوا اذا عم تلعبوا مونوبولي بزهرين، اذا انتوا بتلعبوها لما انت ترمي 2 دايس مع بعض اوكي، اكثر احتمال ممكن يطلع هو ال7 اوكي. فاذا 1 2 3 4 5 6، فاذا 6 على 36. لا ما بنحط البروبابيلتي 7. من هو الموست لايكلي توتال؟ هو 7 بس هيك. طيب يلا second group او exercise 2. هلا بنبلش a coin is tossed and a die is thrown. يعني بدنا نبلش نستعمل الرولز للبروبابيلتي، probability product rule و adding rule اوكي. طيب
a coin is tossed and a die is thrown. يعني عندك انت coin وعندك die. اوكي، هلا اللعبة هون شو هي؟ هي انه عم نرمي الكوين والداي at the same time. هون تيل وتحت هيد. اوكي، طيب عم نرمي الكوين والداي at the same time. عرفتوا كيف الايديا؟ طيب شو راح يطلع لي انا outcomes؟ إذا طلع هون تيل، هون شو ممكن يطلع؟ تيل 1 تيل 2 تيل 3 تيل 4 تيل 5 تيل 6. إذا طلع هون هيد 1 هيد 2 هيد 3 and so on. هيك يعني. اوكي، طيب write down the probability of obtaining a head on the coin. فإذا بس هو بده a head on the coin. فإذا probability of يطلع عندي head on the coin is 1/2. مش أنت عندك الكوين، كوين شو فيها؟ فيها head وفيها tail. شو probability يطلع head؟ 1/2. طيب an odd number on the die. فإذا probability رح يطلع عندي odd number. شو بتطلع؟ odd number بتطلع شو هن الاوتكمز اللي على هذا؟ اللي بيطلع 1 2 3 4 5 6. اوكي، وهون بيطلعوا هيد وتيل. اوكي، فاذا كم odd number في عندي؟ 1 و 3 و 5. فاذا 3 على 6. تمام. بارت سي a head on the coin, a head on the coin and an odd number on the die. طيب لما هو يقول لي and، يعني هلا انا بدي اجيب probability of a head and odd number هيك. طيب هل في استعمل الاند رول؟ طيب هل هودي الرولز هل هودي الاثنين اندبندنت؟ يعني اذا طلع هون هيد هل بيأثر على هذا انه يطلع 1 او 2؟ لا. اذا طلع هون 5 هل بيأثر على هذا يطلع هيد او تيل؟ لا. فاذا هون بيستعمل رول الاندبندنت اللي هي P of head times P of odd number. اذا شو بتطلع هي؟ بتطلع 1/2 times 3 على 6. اذا شو بتطلع؟ 3 على 6 times 6 12. بتعملوا له simplify. هيدا هو السؤال مش أكثر. 2. A ball is selected at random from a bag containing 3 red balls, 4 black balls, and 5 green balls. Okay? The first ball is replaced and a second ball is selected. يعني شو عم بصير هون؟ انتوا الأحسن لإلكم شو تعملوا؟ ترسموا هيك. هيك بتجي الأسئلة. الكويز الجاي هيك بدها تجي. اوكي، طيب a ball is selected at random from a bag containing 3 red balls. يعني عندي 3 red. تكتبوا R 4 black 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 and 5 green. 1 2 3 4 5. اوكي، عم باخذ وحده. the first ball is replaced. يعني انا عم باخذ بول، عم برجعها وعم برجع باخذ وحده ثانيه. هيك هذا اللي عم بصير. اوكي، لانه هو شو قال؟ it's replaced. هلا some questions ما بتكون replaced. المهم اخذ بول، افترض انه هو اخذ رد، اخذها طلعت رد، رجعها خلطهم واخذ واحده ثانيه. اخذ بلاك، رجعها اخذ واحده، اخذ نفس الشيء. طيب فاذا هي شو؟ replaced. يعني هون ركزوا لي على كلمه replaced. and a second is selected. Find the probability of obtaining 2 red balls 2 green balls. طيب part A انا شو بدي يطلع عندي؟ probability of obtaining 2 red balls. هلا هون مش راح اقعد انا اعمل list، بدي اشتغل على probability. هيدي اهميه probability rule اللي هي الان. اوكي، يعني احنا بالاول شو كنا نعمل؟ انا اذا بدي اقعد اعمل لهم list، يعني يمكن الاولى رد والثانيه رد، يمكن الاولى رد والثانيه بلو، يمكن الاولى رد والثانيه جرين، وبقعد بعد فيهم. نحن ما بدنا نشتغل هيك، نحن بدنا نشتغل على قاعده الرول، على قاعده الاندبندنت. طيب هو عم ياخذ وحده وعم برجعها وعم ياخذ وحده ثانيه. هول الاثنين ايفنتس اندبندنت. اوكي، طيب probability of 2 red balls، يعني اول واحده رد and ثاني واحده رد. هيدي معناتها طيب اول واحده رد يعني equal P of red times P of red. هيك بنشتغل بأسئلة لما يكون عم يسحب ايرن وعم برجعه وعم ياخذ واحد ثاني. تحفظوا الطريقة. اوكي، طيب شو البروبابيلتي انه تطلع رد؟ 3 على قد ايه التوتال؟ 3 و 4 7 و 5 12. فإذا 3 على 12.
هذا كان part A. part B two green balls، فإذا P of green and green، يعني أول واحدة green والتاني green، فإذا شو بتصير 1 2 3 4 5 5 على 12، يعني عفوا هم كفيتوا 3 على 12 times 3 على 12، إذا شو بتصير 9 على 144. اوكي هيك بتصير. طيب P of green equal نفس الايديا P of 2 green، يعني أول واحدة green والتاني green، فإذا P of green on the first row and green on the second row، فإذا equal P of green times P of green. اوكي فإذا شو بتطلع؟ بتطلع أول واحدة green 5 على 12، تاني واحدة green نفس الايديا 5 على 12، فبصير 25 على 144. هاي نروح على اللي بعده يلا. طيب the letters of the word independent are written on individual cards, okay, and the cards are put in a box. يعني جبنا box، okay، حطينا فيه cards. هودي الكاردز شو عليهم؟ letters I و N و D وهن كلهم حطيناهم كلهم، okay، are written on individual cards and the cards are put into a box. وين حطيناهم؟ حطيناهم بbox بهيك. A card is selected، أخذنا card and then replaced، يعني مثل القسط الأول واحد أخذناه ورجعناه and a second card is selected. Find the probability of obtaining in part A the letter P twice، يعني probability أو إنه يطلع عندي letter P and letter P، يعني letter P in the first row and letter P in the second row. فإذا شو بيطلع؟ probability of obtaining a letter P on the first row plus probability أو times عفوا probability of obtaining a letter P on the second row، لأنه هن independent مثل ما حكينا. إذا شو probability يطلع لي letter P in the first row 1 واحد P لأنه على 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 واحد على 11 times 1 على 11. تاني مرة يطلع P كمان 1 على 11، وبصير 1 على 121. اوكي طيب اللي بعده part B letter E twice، يعني P of E and E equal P of E times P of E. نفس الايديا شو بيطلع عندي هون؟ probability انه يطلع اول واحد E 1 2 3 هن 3 E، فاذا 3 على 11 times تاني واحد E 3 على 11، فبيطلع الانسر 9 على 1 to 1 and it's done. هيدي طيب يلا بنروح على نمبر 4. 3 coins are tossed. 3 coins are tossed and 2 dice are thrown at the same time. شفتوا كيف؟ يعني شو عندي أنا؟ عندي 3 coins وعندي 2 dice 2 dice، يعني تخيلوا أنتوا إذا بدكم تقعدوا تعدوهم بدكم فيهم شي سنة يمكن لحتى نشوف الأوتكمز كلهم. أوكي؟ طيب فإذا 3 coins و2 dice are thrown، يعني شو الاحتمالات اللي بيطلع كتار، بلا ما تعدوا أحسن، أنا ما في يعدوا أصلا كتار. ليه؟ لأنه بيطلع عندي مثلا head 1 1 head 1 2 head 1 3، أنا إذا بدي أعدهم هيك برجع head 1 4، بيرجع head tail 1 1 ونفس الايديا ما في. اوكي فاذا هون بدنا نشتغل على طريقه الاندبندنت. فاذا خلينا نشوف ببارت A find the probability of obtaining 3 heads and a total of 12 on the dice. فاذا انا بدي probability of 3 heads، يعني head او خليني اكتبها هيك probability of head and head and total of 12 on the dice. فإذا هيدي أنا بدي أقسمها لكذا واحد، بما إنه في عندي and فإذا بدي يكون في عندي times فإذا P of head times P of head لأنه هن independent. okay independent events times P of head
times P of total of 12. هيدي. طيب probability إنه يطلع عندي head 1 على 2 times probability يطلع head 1 على 2 probability يطلع head على تالت coin 1 على 2 probability إنه يطلع total of 12. تذكروا أول سؤال اللي حليناه قبل شوي هيدا total of 12 قد إيه طلع 1 على 36 فإذا هني 1 على 36 اوكي وبتعملوا لهم multiply فبصير 1 على 8 times 36 وبتحطوا انتوا الانسر رح ترك لكم الانسر انتوا تكتبوه اوكي part B 3 tails and a total of 9 on the dice فإذا probability of 3 tails يعني tail and tail and tail and at the total of 9 يعني total equal 9 فإذا equal P of tail times P of tail times P of tail times P of a total of 9 إذا شو بتصير هاي P of tail 1 على 2 P of tail 1 على 2 P of tail 1 على 2 P of total of 9 كمان نفس الايديا قبل شوي يمكن حليناه هذا هيته اوكي a total more than 9 حلينا قبل شوي هلا قديش total of 9 اذا بدكم ترجعوا لنفس السؤال وبتحلوه total of 9 هن هون 7 8 هيته على هذا يلي هن 3 و6 و4 و5 5 و4 و6 و3 يعني هن 4 اوكي فاذا هن 4 فاذا 4 على 36 and it's done 4 على 36 and it's done وانتم بخليكم انا تكتبوا الانسر انتم فاذا بيطلع 4 على 2 times 2 times 2 times 36 اوكي طيب اعطيكم 1 minute break ترجعوا تفكروا فيه اذا كنت لقيت الكالكوليتر احسب لكم اياهم على الكالكوليتر قد ايه بيطلعوا الفيديو شوي طويل يمكن 2 times 2 288 إذا الأنسر هون بيطلع 288 هون بيطلع نفس الشيء 288 هلا simplify انتم بتعملوا له simplify بيمشي الحال يلا 5 قربنا نخلص when a golfer plays any hole he will take 3 4 5 6 or 7 strokes okay with probabilities of 1 على 10 1 على 5 2 على 5 1 على 5 1 على 10 respectively يعني probability of 3 1 على 10 probability of 4 1 على 5 of 5 2 على 5 and so on هيدي هو معطينا اياهم given he never takes more than 7 strokes طيب find the probability of the following events scoring 4 on each of the first 3 holes يعني بده ياخد 4 part A scoring 4 on the first 3 holes okay يعني بده ياخد P of 4 and 4 and 4 يعني equal P of 4 times P of 4 times P of 4 هون لايك مش راح احسب انا الانسرز رح اترك لكم الانسر انتم تحسبوه طب قد ايه ال P of 4 هيدي ال 4 قد ايه ال P of 4 1 على 5 فاذا 1 على 5 times 1 على 5 times 1 على 5 وانتم بتحسبوا الفاينل انسر part B انا بس اعطيكم الطريقه scoring 3 4 and 5 in that order in the first 3 holes يعني P of اول واحد 3 ثاني واحد 4 ثاني واحد ثالث واحد 5 in that order بهيدا الاوردر ليش قال لي بهيدا الاوردر لانه اذا قال لي 3 4 5 يمكن يكون مثلا 3 و4 و5 يمكن يكون اول واحد 5 والثاني 4 والثاني 3 هون بتفرق شوي يعني الكم بس اوكي هلا المهم قال لي هو باول ثلاثه فاذا بي اوف 3 قد ايه بتطلع 1 على 10 دغري رح طبق الطريقه بي اوف 4 1 على 5 وبي اوف 5 2 على 5 قولوا لي منين عم جيبهم من هون هيدي ال 5 اوكي وهيدي ال 3 1 على 10 اوكي وبتحسبوا انتم الانسر C scoring a total of 28 in the first
4 holes. طيب لحتى تحصل انت على 28 scoring a total of 28 انت شو بدك؟ بدك 4 sevens يعني P of 7 and 7 and 7 and 7 يعني 7 7 7 7 فإذا 1 على 10 ليه؟ لأن probability of 7 1 على 10 1 على 10 1 على 10 1 على 10. طيب الفيديو شوي طويل بس إنه عم طول يعني عم في اشرح بوقت أقل بس إنه عم وسع شوي بالشرح it's better. طيب هيدا كان C. اوكي D scoring a total of 10 in the first 3 holes. طيب ليكوا هون شو scoring a total of 10 in the first 3 holes يعني أنا لحتى أحصل على 10 شو بدي numbers شو هن النمبرز اللي بيعطونا 10 خلينا نشوف مثلا 3 و 3 و 4 اوكي طيب 3 و 4 و 5 شو بصيروا أكثر من 10 4 و 5 و 6 هلا 4 و 6 10 بس هو شو قال لي بدي 3 holes. طيب هودي 3 holes شو المفروض يكونوا؟ المفروض يكونوا 3 و 3 و 4 اوكي طيب هلا هون شو بدي اعمل انا؟ هو قال لي in the first 3 holes يعني يمكن اول واحد 3 and ثاني واحد 3 and ثالث واحد 4 اوكي or يمكن اول واحد 3 ثاني واحد 4 ثالث واحد 3 or يمكن اول واحد 4 والثاني 3 والثالث 3 يعني هون بتفرق اوكي طيب هلا لك شو بدنا نعمل نحن؟ بنجيب هاي وبنضربها بثلاثة لأنه كله مثل بعض اوكي طيب هيدي شو بتصير؟ 1 على 10 times 3 1 على 10 times 4 1 على 5 اوكي or يعني plus اول واحد 3 1 على 10 ثاني واحد 4 1 على 5 ثالث واحد 3 1 على 10 or اول واحد 4 1 على 10 ثاني واحد 5 اول واحد 4 1 على 5 3 3 وهيك انا بجمعهم مع بعض وبطلع الانسر. عرفتوا كيف الايديا؟ هيدا 10 ماشي الحال؟ اوكي وهلا هيك بجمعهم مع بعض اوكي طيب part A scoring a total of 20 in the first 3 holes. طيب لحتى يطلع عندي انا 20 in the first 3 holes شو ممكن يطلع عندي احتمالات يعني 6 و6 و6 لا مثلا 4 و4 8 و12 ما بيطلعوا 20 7 و7 14 و6 اوكي فاذا بيطلع عندي انا 6 و7 اوكي 6 و7 يعني انا بدي 2 6 وواحدة 7 فبنعمل نفس الطريقة مثل ما عملنا هلا نعمل نفس الطريقة يعني ببارت A بدنا نحط هيك يعني ممكن يطلع عندي 6 and 6 and 7 or يمكن يطلع عندي P of 6 7 6 أو ممكن يطلع عندي 7 and 6 ماشي وسعة and 6 عرفتوا كيف؟ يعني هن بيطلعوا 3 اوكي or كمان 7 and 6 and 6 هون شو بدي اعمل؟ بدي اخفف شوي calculations فبعمل وحده وبضربها بثلاثه لانه انا بجمعهم كلهم هيك فاذا شو بصير؟ بصير P of 6 طيب قد ايه P of لحتى يطلع 6 عندك 1 على 5 وهديك 1 على 10 فاذا هون عندك 1 على 5 اول 6 و7 1 على 10 و7 1 على 10 وهيدي كلها بعملها times 3 اوكي وبطلع الانسر يعني 50 50 فبصير هون 3 على 500 هيدي هي بس خلص هيدا السؤال سئيل شوي هالسؤال ماشي بس انه بيمشي الحال بارت 6 او نمبر 6 بعد في عندنا 6 و7 و8 وبنخلص نمبر 6 شو عم بقول a coin is biased شو يعني تعدلت so that it shows heads with probability 2 على 3
شو يعني؟ يعني عم بيقول لي هو انه البروبابيلتي للهيد هي 2 على 3 والبروبابيلتي للتيل قد ايه بتصير؟ 1 على 3. يعني هون نحن بالعادة شو كنا ناخذها؟ 1 على 2 1 على 2. بس هون هو عم بقول is biased. biased يعني يعني تعدلت. اوكي؟ طيب the same coin is tossed 3 times. هيدي الكوينز بتينيها 3 مرات. Find the probability of obtaining 2 tails on the first 2 tosses. طيب خلينا نشوف كيف بدي حلو هذا السؤال. هون بدك شوية تكتيك وتفكير يعني. 2 tails on the first 2 tosses. يعني بدك انت tail يعني probability of هو زادها 3 مرات. فإذا tail يعني أول اثنين بدهم يطلعوا tail وآخر واحد ما جاب لي سيرته. فإذا يا بده يطلع head يا بده يطلع tail. اوكي؟ يعني tail and tail and tail وهون tail and tail and head. عرفتوا كيف؟ هيدي هي. إذا خليني نكتبها بطريقة أرتب ونعملها هيك. يلا. فإذا هو قال لي أول 2 tails on the first 2 tosses يعني 2 tails. فإذا on the first 2 tosses. فإذا أول واحد tail and ثاني واحد tail and ثالث واحد ما جاب لي سيرته يعني يا head يا tail. فإذا أول مرة بنحط tail or بنكتب نرجع P of tail and head ما في غيره. طيب هيدي شو بتطلع؟ نحلها على قاعدة شو؟ على قاعدة الأند يعني المالتيبلاي. فإذا لحتى يطلع عندي التيل شو بيطلع؟ شو البروبابيلتي للتيل؟ 1 على 3 times 1 على 3 times 1 على 3 plus 1 على 3 times 1 على 3 times الهيد. قد ايه بيطلع الهيد؟ 2 على 3. وهلا بنعملهم اد. أول وحدة 1 على 27 وثاني واحدة 2 على 27 وبيطلع الانسر 3 على 27. فيكم تعملوا لها simplify بعدين. part B a head a tail and a head in that order. يعني أنا بدي probability a head and a tail and a head in that order. يعني مش تقول لي والله tail head. أنا بدي إياهم هيك. فإذا هيدا شو بتطلع؟ P of head 2 على 3 times P of tail 1 على 3 times P of head 2 على 3 وبيطلع 4 على 27. وهيدي هي C 2 heads and 1 tail in any order. طيب شو عم بيقول؟ 2 heads and 1 tail in any order. اوكي. إذا part C probability of 2 heads and 1 tail. احفظوها منيح. 2 heads and 1 tail in any order. يعني يمكن يطلع لك head tail or يمكن يطلع لك head tail head. ممكن يطلع لك tail head head. ما في غيره. هودي يعني. عرفتوا كيف الايديا؟ هيك عم نشتغل. طيب فاذا اول واحد head tail. شو البروبابيلتي للهيد؟ 2 على 3 2 على 3 1 على 3. هلا ليكو هودي head tail head نفس الشيء. فاذا كمان نفس الايديا 2 على 3 times 1 على 3 times 2 على 3 ونفس الايديا هون. عرفتوا يعني اور بنعمل بلس اند بنعمل تايمز. هيدي هي الايديا. فاذا tail 2 1 على 3 times 2 على 3 times 2 على 3 واخر شيء بجمعهم مع بعض. فاذا شو بصير عندي هون 4 على 27 هون 4 وهون 4 فيعني بعملهم times 3. اوكي فبصير 12 على 27 times 3 يعني بتطلع مجموعهم 3 مرات يعني بصير مثل x plus x plus x 3x نفس الايديا نفس الشيء. طيب بنروح هلا على نمبر 7 و 8 نخلص. A bag contains 10 discs, 7 black and 3 white. Okay, a disc is selected and then replaced. يعني رجعه and then a second disc is selected يعني أخذ واحد ثاني. Complete the 3 diagram. طيب هيدي 3 diagram كيف نعمل لها complete؟ 7 على 10 3 على 10. 7 على 10 هون قد ايه لازم تكون؟ 3 على 10 أكيد.
لأنه ليه؟ لأنه مجموع البرانشز لازم يكون 1. طيب إذا أول وحدة وايت يعني أول وحدة بلاك، طيب أو وايت، فإذا أول وحدة وايت 3 على 10. طيب شو تاني وحدة ممكن تكون؟ يا بلاك يا وايت. طيب شو البروبابيلتي للبلاك؟ طيب لا العدد ناقص ولا عدد البلاك ناقص، فإذا هون 7 على 10، هون 3 على 10 بضل مثل ما هو. فإذا A probability of both discs are black، فإذا هون أنا بدي أروح على black، فإذا 7 على 10 times 7 على 10. قلت لكم من قبل 3 بتسهل علينا الشغل. اوكي، فبصير 49 على 100. هذه هي. both discs are white، both discs are white، فإذا white يعني هون وهون. إذا 3 على 10 times 3 على 10 بصير 9 على 100. ويعطيكم العافية. هيدا هو اللي بعده. A bag contains 7 green and blue and 3 blue، نفس الايديا نفس الشيء، ولكن a disc is drawn and not replaced، ما رجعوا. اوكي، then a second disc is replaced، يعني ما رجعوا يعني بده يصير في اشياء كثير تختلف، انه العدد بده ينقص. فاذا copy and complete the table. 7 على 10 3 على 10 ده 3. طيب اول واحد جرين 7 على 10. طيب شو البروبابيلتي ثاني واحدة تطلع جرين؟ 6 على 9. ليه؟ لأنه عدد الجرين ناقص وحدة والتوتال اللي هو كان 10 صار 9. طيب هون قد ايه؟ 3 على 9. ليه؟ لأنه مجموع هودي بده يكون 1. طيب أول واحدة بلاك 3 على 10. طيب تحت ثاني واحدة تطلع جرين بعده عدد الجرين مثل ما هو 7 على 9، وعدد البلاك ناقص وحدة، فإذا 2 على 9. أنتوا إذا بدكم شو بتعملوا؟ بتعملوا هيك. أوكي، بتحطوا 7 جرين 1 2 3 4 5 6 7 و3 بلو. إذا بلو مثلا أنت أخذت أول واحد جرين 7 على 10، اشطب واحدة منها وشوف شو بقي. بقي 6 جرين 6 من 9 بقي 3 بلو. نفس الايديا بعمل على ثاني واحد. اوكي، هيدي هي بس مش أكتر من هيك. طيب فإذا part A both discs are green، فإذا أنا لوين بدي أروح؟ على green. إذا 7 على 10 times 6 على 9، إذا شو بصير؟ total على 90 و 7 times 6 42. أوكي، part B both discs are blue، فإذا بروح أنا على blue، فإذا 3 على 10 times 2 على 9 وبحسب الأنسر بيطلع 6 على 90. يعطيكم العافية. الفيديو شوي طويل بعتذر منكم، بس هيدا درسنا راح يكون يعني هو هيك، يعني هو بده شرح كتير. أنا فيني حله بنص ساعة، ولكن أنا عم بشرح بشكل أوسع عشان أنتم تفهموا، لأنه بده شرح، بده حك دماغ شوي. أوكي، إذا عندكم أي سؤال وكفيت الفيديو لهون فيكم تسألوني اللي بدكم إياه.